تحية طيبة للجميع. إذا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا تعرفوا على دالة قوس الظل أو فونكسيون ارك طونجونت، وهي كفاية خاصة بالثانية بكالوريا علوم الرياضيات. إذا في التعريف ديالها لا فونكسيون طونجونت est une bijection de moins pi sur 2 pi sur 2 sur r. هي تقابل من المجال المفتوح ناقص بي على جوج بي على جوج نحو r. Sa fonction réciproque est appelée fonction arctangente. الدالة العكسية لها تسمى دالة قوس الظل. Et on la note يعني كنرمزوا لها باركتون ولا arctan. فوالا. علاش لا فونكسيون طونجونت ايت اون بيجيكسيون؟ الوغ غنرجعوا للتمثيل المبياني للداله. فوالا هذا التمثيل المبياني للداله طونجونت. اذا كنلاحظوا انها داله دوريه بيريوديك دو بيريود بي، الدور ديالها هو بي. حنا غنقتصروا فقط في الدراسه ديالها على جزء منها فقط. اذا غناخذوا الجزء يعني من يعني المجال فقط من موان بي سور 2 بي سور 2. اذا حنا غنقسموا الان لي دو دروات ديكواسيون اكس est égal à moins بي سور 2 et x est égal à بي سور 2 tout simplement. فوالا وغنستغنيو على المباقي. فوالا اذا في هذا المجال هذا كنهضروا على المجال موان بي سور 2 بي سور 2 مجال مفتوح. كنلاحظوا ان لا فونكسيون طونجونت est une fonction continue متصله est une fonction strictement croissante تزايديه قطعا، وبالتالي فهي تقبل دالة عكسية. هكا كنكتبوها إلا تحققوا عندي هاد الشرطين على واحد المجال إي فأوتوماتيكمون الدالة كتقبل دالة عكسية. وكنقولوا بالفرنسية سي اون فونكسيون أو بيان سي اون أبليكاسيون بيجيكتيف ولا سي اون فونكسيون نقدروا نقولوا سي اون بيجيكسيون. سي اون بيجيكسيون دو إي سور إف دو إي، يعني لي مارج ديال المجال علاش خدامين. حنا مثلا خدامين في مجال ناقص بي على جوج بي على جوج. الوغ اشنو كنستنتجو؟ نرجعوا شي شويه الذاكره لورا. رانا دابا الا كان اكس سي اكس طون فيغ موان بي سور 2، الا كان اكس يؤول الى ناقص بي على جوج طونجون دو اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه، ولا كان اكس يؤول الى بي على جوج فالطونجون دو اكس تؤول الى زائد ما لا نهايه. بمعنى الصوره ديال المجال ناقص بي على جوج بي على جوج مجال مفتوح بطبيعه الحال هو ار، يعني هو مجموعة الأعداد الحقيقية. وبالتالي هنا تنقولوا أنها تقابل من المجال ناقص بي إلى جوج نحو ار، أو لا سي اون بيجيكسيون دو موان بي سور 2 بي سور 2 سور ار. من هنا جات هذيك المسألة ديال بيجيكتيف ديال لا بيجيكسيون. فوالا ألوغ مانتونو نقدروا نرسموا. إذا الآن نقدروا نحاولوا نحددوا الشكل ديال أو نرسموا التمثيل المبياني لدالة لارك طونجونت. قبل ما نرسموا التمثيل المبياني لارك طونجونت بطبيعة الحال كنرسموا هو المحور الأول للتماثل. يعني كنعرفوا أن الدالة والدالة العكسية التمثيلين المبيان ديالهم بجوج كيكون متماثل بالنسبة لهذا المستقيم، وهذا المستقيم هو مستقيم دو المعادلة y كتساوي x تو سامبلومون. فوالا إذا خدينا واحد المجموعة النقاط مثلا من هنا، خدينا هذه النقطة مثلا، خدينا هذه النقطة، ناخذ أنا واحد ثلاثة النقاط كبسط مثلا، نحاول بحال هكا ونرسم دابا المماثل تاع كل نقطة. المماثل تاع هذه النقطة بمعنى لو سيميتريك دو سو بوان لا بارابور ا سيت دروات، لو سيميتريك دو سو بوان لا بارابور ا سيت دروات لا، لا ميم شوز بور سولوي لا. اي فوالا اش كنلاحظوا ان الدالة ديالي غدوز من هاد النقاط هادو بيان سور. إذا الدالة ديال لارك طونجونت غدوز من هادوك النقيطات اللي رسمتو بالضبط. فوالا بكل بساطة نقدروا نديروا نفس الشيء في الجهة الأخرى، يعني كنحاولوا نحددوا واحد مجموعة من النقاط كدوز منها الدالة. إذا تلاحظوا أن الدالة ديالنا لارك طونجونت التمثيل المبياني ديالها هو هذا، يعني مماثل للتمثيل ديال الطونجونت بطبيعة الحال اكس معرف على المجال ناقص بي على جوج بي على جوج. اذا هاد الجوج تاع الاشكال متماثلين بالنسبه للمستقيم دو المعادله y يساوي اكس. مزيان. ملاحظه اخرى هو ان داله لارك طونجونت كتقبل جوج تاع لي زاسامبتوت، جوج تاع المقاربات اللي هما المقارب الاول الافقي معادلته y كتساوي بي على جوج، المقارب الثاني الافقي اللي هو y كتساوي ناقص بي على جوج. اذا من خلال هذا التمثيل المبياني نقدروا نجبدوا مجموعه ديال لي بروبوزيسيون، مجموعه ديال النتائج، مجموعه تاع بزاف تاع النتائج نقدروا نقراوهم او ناخذوهم انطلاقا من هذا التمثيل المبياني. اذا غادي نكتبوا هذه النتائج هادو ديالنا ولا هاد لي بروبوزيسيون وغنحاولوا نعقلوا عليهم مزيان لانهم باش غادي تعاود تجاوب في لي زيكزيرسيس. اذا لا بروميير بروبوزيسيون donc quel que soit x élément de moins pi sur 2 pi sur 2, quel que soit y élément de r, voilà,
Voilà. Enfin, l'arc tangente de y est égal à x. هي تكافئ أن y راه كيساوي هو الطونجونت ديال x تو سامبل. يعني هادي كنعقلو عليها مزيان. دوزيام بروبوزيسيون اللي نعقل عليها هي كيل كو سوا x élément de r. كيف ما بغا يكون هادي x من r راه طونجونت ديال l'arc tangente de x est égal à x لأنهم دالتين وحدة العكسية ديال الأخرى. لا بروبوزيسيون 3 quel que soit x هاد المرة de l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2. ألا نقلبو هاد الجوج هادو اش غادا عطينا؟ عطينا l'arc tangente هاد المرة l'arc tangente ديال tangente de x est égal à x. Voilà. Donc il a بدينا بالtangente كنقولو x c'est un élément de r حيت كاين l'arc tangente لداخل. إلا قلنا بدينا بالarc tangente راه ضروري x هنا يكون ينتمي لمجموعة التعريف ديال tangente. فوالا أولا البلاصة فين معرفة tangente نورمال. سي بيان. ندوزو الآن بما أنها لا بروبوزيسيون نيميرو 4. قلنا سي اون بيجيكسيون تقابل. إذا عندي الحق ندير هاد الحويجات هادو. أولا سي اون بيجيكسيون كتعطيني الحق نقول مثلا أنه باغ إكزومبل كيل كو سوا إكس إليمون دو آر كيل كو سوا إيكغيك إليمون دو آر. Alors l'arc tangente de x est égal à l'arc tangente de y. هذا يكافئ أن x كتساوي y. Tout simplement. x كتساوي ماذا؟ كتساوي y tout simplement. حيت الدالة ديال l'arc tangente راه متصلة وتزايدية قطعا تاهي. متصلة وتزايدية قطعا على r. ما عندناش مشكل. كنعرفوا أن اش قلنا؟ قلنا l'arc tangente هي دالة كي دايرة تزايدية. Donc quel que soit x élément de r quel que soit y élément de r. إلا كانت عندك l'arc tangente par exemple de x est inférieur à l'arc tangente de y, automatiquement x est inférieur à y. حيت الدالة تزايدية. كون كانت تناقصية العكس. كون كانت تناقصية غنغيرو الترتيب تما. دونك هذاك الوقت غادي تبدل. فوالا. مسألة أخرى أشنو بينا؟ لقينا أنه هنا لاحظوا معايا أن هاد l'arc tangente هادي متماثلة بالنسبة لهاد لو بوان هذا اللي هو لوريجين. دونك سي اون فونكسيون كي دايرة امبير. دونك la fonction arc tangente est une fonction. D'accord. La fonction arc tangente x c'est arc tangente de x. Voilà. Est impair. La fonction est impair. ou إلا كانت impair automatiquement اش غادي يقول؟ غنرجعو نقولو هنا quel que soit x élément de r quel que soit x élément de r l'arc tangente de moins x est égal à moins arc tangente de x. مزيان. 7 غنشوفوا لي ليميت. اذا كيف تلاحظوا معايا هنا الا كان x tend vers plus l'infini كنمشي جهه l'infini alors la limite tend vers pi sur 2. حيت قلنا قبيله ان هاد لا droite هادي سي اون اسامبتوت. فوالا لا ميم شوز ici عند moins l'infini. وقت ما قربت عند moins l'infini لا كور كتقرب لشكون؟ من moins pi sur 2. اذا نقدروا نلخصوها شي ونقولوا la limite quand x tend vers plus l'infini de l'arc tangente de x est égal à pi sur 2 et la limite limite quand x tend vers moins l'infini de l'arc tangente de x est égal à moins pi sur 2.
La troisième limite غنقبلوها هي la limite quand x tend vers 0 de l'arc tangente de x bien sûr sur x est égal à combien? Est égal à 1. Est égal à 1 tout simplement. Voilà. إذا هذا بالنسبة للجزء الأول ديال دالة قوس الظل. إذا هادشي اللي غادي نقدروا نقولوا عليها. في الجزء الثاني إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا تمارين تطبيقية لهادشي اللي قلنا دروك. الجزء الثالث غادي نتعرفوا اولا الاشتقاق، يعني غنهضروا على الاشتقاق ديال هاد المشتقه ديال داله لاغك طونجونت مع حساب بعض النهايات. تحيه طيبه للجميع والى اللقاء.